بسم الله، بغيتكم باش غتشاركوا معايا عملية غرس النخيل. ودابا بعد ما حفرنا الحفرة، ها هي حفرنا فيها مترو على مترو، ودابا غادي نجيبو، جبنا الشتله ديالنا هي وجدناها. دابا جبنا التربة وحنا خلطناها مع الغبار. ها هي خلط خويا، خلط عفاك مزيان. ها هو تيخلط. دابا هانتوما تتشوفوا حنا تنخلطوا الغبار مع التربة. من بعد التربة زيد لهنا غادي نجيو للحفره، غادي نخويو الماء على الحفرة هي الاولى. هانتوما الحفرة غادي نخويو الماء لان بغينا باش نغرسوا النخل. هانتوما غادي تشوفوا غادي خويا غادي نعمروا الحفرة، غادي نخويو تقريبا واحد 10 لتر ديال الماء. هانتوما الحفرة راكم شفتوها راه فيها مترو ديال الغرف مع مترو ديال ال diamètre ديالها ديال الشعاع او سميتو القطر ديالها. هانتوما كتشوفوا دابا بعد ما خوينا الماء حنا غادي نخويو فوق منه التراب اللي خلطنا. غادي نخويو دابا التراب اللي خلطنا. هانتوما غتشوفوا، هانتوما غادي رمي عمر. هانتوما تشوفوا الحفرة. زيد اوديها الله يرضي عليك اسعيد. عمر خوي. دابا بعد ما رمينا التراب، بلاتي اولدي سعيد، هاك شد هكا، شد هكا راه تشوف، هاك شد صور انت داك توطي. شوفني اش غادي ندير. غادي تجي هنا الحفرة ولدي، غادي نجي نديرو هاك. هانتوما تشوفوا، هانتوما تشوفوا صافي. دابا غادي نجيب الشتله ديالنا. هانتوما بعد الشتله ها هي، غادي نجي نشدها. سمحوا لي بعدا نلبس الليغات ديالي الشوك. هانتوما غادي نجيب الشتله ديالي غنحطها في الوسط. هانتوما شوفوا شفتوا دابا. هانتوما دابا غادي نخوي عليها التراب. سمحوا لي، هانتوما كتشوفوا. يلاه ولدي شد البلا، خوي التراب الجناب ديالها، عمرها، نعمروها. هذا عمرناها دابا. معليش معليش دابا دير، غادي دير كما قلت لك وريتك قبيلة. هبط، يلاه هبط دك دابا داك هكاك. شوف شوف باش ما نخليوش الهواء يدخل للجدوره مزيان. من بعد غادي نمشيو دابا نجيبو عاوتاني نخويو الماء. بلاتي غادي دابا نخويو الماء. من بعد ما هانتوما شفتو فاش وصلنا، دابا غادي نخلطو، نجيبو عاوتاني التراب ونخلطوه مع الغبار. ها هو، يلاه ودي السي سعيد. هانتوما بعد ما جبنا الغبار. المهم راكم الاخوانين المشاهدين راكم معايا في كيفية غرس النخيل. هانتوما. هانتوما بعدا هانتوما شفتوا في العملية الاولى حفرنا الحفرة فيها تقريبا 1 مترو، مترو ديال الغرق ومترو ديال العرض. ومن بعد خوينا الماء وخوينا واحد الخليط ديال الرملة ديال التراب والغبار. منين ورميناه وخوينا الماء وحطينا الشتله ديالنا، ها فين وصلت. دابا عاوتاني غادي نخويو الماء. خوينا تقريبا دابا الثلثين ديال التراب والغبار. اجي اودي سعيد، دابا خوي الماء، خوي الماء عاود. صافي، بارك بارك بارك، غادي يتخلط هنا. يلا خوي الماء دابا. هانتوما خوي الماء. نتمنى باش يثبت الغرس ان شاء الله، وبغيتكم باش تشاركوا معايا في هذه العملية ديال غرس النخيل. حنا بدينا ان شاء الله. هانتوما يلا دابا عاوتاني خوي هاد الخليط ديال التربة مع الغبار. يلا يلا خوي، عمر هكاك ولدي، الله يرضي عليك. هانتوما كتشوفوا. يلا ودي سي سعيد، الله يرضي عليك، يلا. هانتوما من بعد خوينا التراب. يلا يلا عاود سعيد، دير بالباله، دك بالباله كما درنا قبيلة، سخن باش ما يبقاش الهواء يدخل. حرك هكاك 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 كما تنديرو في الضاله، نبغيو نديرو الضاله هكاك اودي، الله يرضي عليك. يلا هكاك دور عليها كامله، نمشي حتى هكاك هكاك. من بعد ودابا غادي نكملو في الردم، وغادي نوريكم الشكل النهائي ديال بعد انتهاء عملية الغرس ديال النخلة. وها الشكل النهائي، ها انتم كملناها وخوينا الماء وخوينا فوق منا الغبار، ونتمنوا ان شاء الله باش يصدق هاد الغرس ان شاء الله. وشكرا على المتابعه، ونتمنوا باش تعتذروا، تنطلب منكم المعذره على لان ما لقيت كيفاش غندير باش نصور ونخدم ونصايب من قدكم. المهم ها الشكل النهائي، وشكرا. يلا السلام عليكم. السلام عليكم عاودة مرة أخرى. بعدما شفتوا الفيديو ديال كيفية غرس النخل، وبعدما مرور واحد 50 يوم، النتيجة الحمد لله، راهم النخلات راهم شدوا، ها هما شوفوا، الحمد لله. شوفوا النخلة كي دايرة شادة، الحمد لله شدات كلها، ها هي ها كيف كانت في الاول. ها الجريده، هذه الجريدة اللي كانت قديمه، ها هي تتشوفوها، هي هذه. وها هي فين تلقات عاوتاني، ها هي فين خرجت على القلب ديالها. يلا شفتوا، هي هذه، هذا هو القلب ديالها، الحمد لله راه شاده. هذه هي النخلة الجوجه، انا غرست يلاه شي ثلاثة النخلات، وراه الحمد لله راه نجحات القضيه. وها حنا غادي نشوفو عاوتاني، شوفوا ها النخلة، ها هي بدات تطلق الشوك الجديد. شفتوا، ها هو، شوفوا الشوك الجديد، ها هو بدات تطلقو، ها هو ها هو ها هي. الحمد لله القلب ديالها راه شاد كلها، طلقات لان قطعت لها دوك الجريدات اللي باش غرسناها اللي ماتوا، وها هما دابا الجريدات هادو جداد. هانتوما كتشوفوا، هانتوما. النخلة الاخرى، هانتوما شتو هي شاده، الحمد لله راه القلب ديالها في الداخل شاد. شكرا.